علاش الهلال كيبان لنا بحال هكا في رمضان بالضبط؟ الله أكبر. الهلال كيف عارفين هو القمر، واللي كيبان لنا على شكل واحد القوس اللي رقيق بزاف اللي كيجي نتيجة دوره القمر حول الارض. ولكن بعدا واش بصح الهلال كيبان غير في رمضان؟ الجواب هو لا، لان الهلال راه كيبان كل سنة هجرية فيها 12 شهر هجري، يعني هذا الشيء كيعني ان الهلال راه كيبان 12 مرة في العام ماشي غير رمضان. اما من الناحية العلمية تيبان لنا الهلال حيت الجزء المضيء من القمر في البداية ديال كل شهر تيكون قريب من الشمس، وحنا كنشوفوا غير الجزء المظلم منه، وملي كيبدا كيبعد على الشمس تما كنبداو نشوفوا هذا الجزء الصغير المضيء منه اللي هو الهلال واللي هو الحافة ديال القمر. ومع مرور الايام القمر تيبدا يبعد على الشمس بشكل تدريجي، وتما كنبداو نشوفوه بشكل اكبر. يعني الهلال بخلاصه هو نتيجة الحركة الشهرية ديال القمر حول الارض، وكل دوره ديالو تقريبا كيكون فيها شي 29 يوم. نزيدكم واحد المعلومة اخرى اضافية، كل ما القمر قرب من الارض كل ما اثر اكثر على الجاذبية ديالها، وهذا اللي غادي تشوف دابا هو مثال بسيط على القوة ديال التاثير ديالو على جاذبية الارض. ما تنساش تخلي شي تعليق زوين وتتابعنا باش يطلع لك فيديو ديال غدا.